بيكالا 5 سنين وهي محطوطة مسكينه، تتعاود دابا جديده، باقي لها السباغه باقي. السلام عليكم عمر، السلسلة ديال بيكالا. فيها ال changement بيكالا. اه، فيه ال changement. مسخول اليوم هذا. مطنطنة. نمطنا نمطينا. 30 درهم ديال هذا، صح، ديال الفلتر، صح. استنى. دينا ال pièces البيكالا. اليوم عاد كتاب باش نقادا واحد الحاجة اللي عزيزه عليا وبزاف، وكنت ما هذا اللي باغي نقادا، ولكن اليوم عاد كتاب ليها باش نقادا. بغيت نجددها من الاول، ردها جديدة بحال يلا خارجه من la maison. عارف باللي غادي تاخد ليا بزاف ديال الوقت، ولكن راه قررت، والقرار هو القرار وصافي، اتخذته في خطره. بيكالا مازال ما غاديش نبدا فيها، غادي نبدا بال casque هو الاول اللي كان مهرتك وديال بصح، غادي نعاودو نردوه حتى هو جديد، حيت كيف ما كتعرف الفرشي اللي كاين الفوق خاصني ندير ليه شي صباغه قاصحة عاد نعاودو به داك الرشاش ديال الصباغه باش تطلع الصباغه بواحد الشكل اللي زوين ومزيان. يا سلام. غادي نريكلو ونريكلو تاع البيكالا. البيكالا هادي 4 سنين وهي محطوطة. معرفتش واش غربزناه ولا كتبان الخدمة مرة. كيبان ليا غادي نعاودو، غادي نشري ليه داك فليطوكس اللي كتشوفو. هذا راه فرشي، داكشي علاش درنا ليه صباغة قاصحة.